يا رسول الله. أيوة. افتح خلاص ما يكفي. افتح خلاص. يلا يا شيخ. يلا مع السلامة يا حاج. روح يمين بيسار بدل شيء خلاص. روح يمين يا حاج. روح يمين فوق. يمين فوق. نظام وجسده يا شيخ وش بخسر؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. حجي شوي ستوب. عادي. عطوا سيدة تعال. روح. حبيبي الله يرضى عليك حرك ولا غير. في ناس تسوي واحد حرك يا شيخ. يلا تعال كذا يا شيخ يا زايد. تعال كذا. يلا جاي روح كذا هناك في مكان. روح كذا يا شيخ. روح هناك في مكان. ليش روح هناك. فاضي ناس فاضي. كل سلام واحد. فاضي انت ورا يا معاي. عرف هنا حجي طرف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاهد هاشم زاهد صاروا في درس الإسلام بيش الله صلى الله عليه وسلم. حركة حاج حلي يا مسلم تحرك ناس وراك واقفين. حرك يا حاج. حرك يا شيخ. حرك يا حاج. يلا يا سيد حرك يا سيد.
जरूर शरीफ पढ़ना जी सब